لمكافحة الزكام والسعال الجاف المرافق للزكام. ندهن الأقدام بزيت الحلبة أو مرهم الحلبة. شلون نسوي مرهم الحلبة؟ ناخذ 50 غرام حلبة، زيت حلبة، وناخذ 50 غرام فازلين، وناخذ 4 فصوص ثوم. الثوم طبعا نهرسه هرس جيد، بعدين نخلطهن كلهن ونمزجهن مزج جيد جدا. بعدين ندهن بهن رجلين، يكون يعني دهن شوية صار ثخين، ونلبس جواريب غير نافذة، جواريب ثخينة شوية حتى تبقى الأقدام محافظة على دفئها. إن شاء الله من المساء للصبح تتحسن حالتكم، وإذا كررتوها يوم أو يومين إن شاء الله توصلون للشفاء التام.